السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدينا سيدي المراجعة الشاملة. غنبداو بأول درس في لا دي سي لي ريزو مونوفازي التيرناتيف. لو بلان ثلاثة الحوايج خاصك تكون عارف. لي شارج مونوفازي ا كورون التيرناتيف، لي شارج بازيك إليمونتير ا كورون التيرناتيف، تكون عارف لي بويسونس بي كيو اس تريونغل دو بويسونس، وتكون عارف l'amélioration du facteur de puissance. نبداو tout d'abord par une petite introduction. شنو هو لي ريزو مونوفازي التيرناتيف؟ ريزو مونوفازي التيرناتيف هو البريز ديال الضوء اللي عندك، بريز ديليكتريسيتي اللي عندكم في الدار. فين اش كتلقى فيه؟ كتلقى فيه فاز نوتر، وكتلقى فيه واحد الحديده اللي هي لا تيغ. دونك هادي كتسمى لا تيغ، هذا كيتسمى لا فاز، وهاد الدوزيام فيل كيتسمى لو نوتر. صافي صافي. هنا بيان سور جاليمونت اش؟ الوغ هذا لو ريزو ياك ولا لا؟ سور لو ريزو تريفازي جاليمونت دي شارج مونوفازي، جاليمونت دي شارج. كنجيب دي شارج، مثلا شارج نيميرو 1 شارج مونوفازي هي خارجه منها دو فيل فاز نوتر. مثلا شارج نيميرو 1 شارج باغ اكزومبل نيميرو 2 اكسيتيرا. هذا كامل كيتسمى ان سيستيم مونوفازي، شارج مونوفازي ريزو مونوفازي. مزيان. دابا هاد لو ريزو مونوفازي شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو؟ نو سون توجور في لانتروداكسيون. شوف كيعطي هاد لا طونسيون اللي كتكون هنايا ما بين الفاز والنوتر كنسميوها اي دو تي، لا فالور انستونطاني. شوف كتكون مينيسكول، وهاد لو كورون اللي كيجي في لا فاز كيتسمى لو كورون اي دو تي. صافي. بيان سور اي دو تي و اي دو تي خاصهم يكونوا اش؟ يكونوا التيرناتيف. ما معنى اي دو تي و اي دو تي خاصهم يكونوا التيرناتيف؟ يعني لا فالور موين ديالهم ايكال زيرو. لا فالور موين هي لير sur une période sur la période، l'air sur la période. مزيان. دابا هاد الكورون اي دو تي وهاد الطونسيون اي دو تي على حساب انت اللي غتاخذ لوريجين ديال لي فاز. Par exemple, on prend par exemple l'origine de les phases ou le courant. C'est-à-dire que I de T غتكون déphasé، غتكون ما بين I de T وما بين I de T un certain déphasage على حساب imposé par la charge. راه le type de la charge اللي غنشوفوه في la deuxième partie c'est celui qui impose le déphasage ما بين entre le courant et la tension. المهم les réseaux monophasés alternatifs ملي كنقول alternatif يقدر يكون عندي لو كا سينوسويدال، لو كا تريونغولير، لو كا ريكتانغولير ولو كا كاري. حنا غنشوفوا لو كا سينوسويدال، يعني لي ريزو مونوفازي التيرناتيف سينوسويدال. صافين. الوغ ما معنى سينوسويدال؟ يعني اي دو تي كتكتب اون فونكسيون دو سينوس ولا اون فونكسيون دو كوسينوس. سيتادير اي دو تي غنلقاوها تكتب على شكل اش؟ على شكل واحد او ماكس ياك سينوس اوميغا تي بلس في. صافي. تري بيان. دونك هادي لا اش كتسمى الاي دو تي؟ لا فالور انستونطاني ديال الطونسيون اللي ما بين الفاز والنوتر. بيان سور سي اون طونسيون سامبل. مزيان. اش كتسمى اي ماكس؟ هادي كتسمى لا فالور ماكسيمال. واش كتساوي اي ماكس؟ عقلوا عليها، كتساوي راسين دو فوا لا فالور افيكاس. لا فالور افيكاس هي او ماجيسكول، لا فالور ماكسيمال هي او ماكس. لا فالور ماكسيمال ممكن نرمزوا ليها بأو سيركونفلكس بحال هكا. هذه هي سي اون فالور نوطاسيون ديال لا فالور ماكسيمال. هاد العلاقه تاع او ماكس ايكال راسين دو فوا او افيكاس راه صحيحه الا كان عندي سينيال سينوسويدال، يعني اون فونكسيون دو كوسينوس ولا اون فونكسيون دو سينوس. تري بيان. او افيكاس اما كنرمز لها باو ماجيسكول اما باو افيكاس نيشان. صافي. اش كتسمى اوميغا؟ اوميغا كتسمى لا بولساسيون، النبض. اش كيساوي اوميغا؟ كيساوي 2 بي فوا الفريكونس اللي هو 2 بي على لا بيريود. باش كتكون اوميغا كتكون بالراديون بار سكوند، هذه الوحده ديالها. اش كيتسمى اف؟ اف كيتسمى لا فريكونس، والفريكونس شنو هو واحد على البيريود. باش كيكون الفريكونس؟ الفريكونس كيكون بالهرتز والبيريود كيكون بالسكوند، لي ديمونسيون ديالو. بقى لي اخر واحد شنو هو؟ بقى لي هاد في، هاد في هو لو ديفازاج. هاد في راه هو لو ديفازاج ديال من entre اش؟ entre quoi et quoi؟ entre la tension par rapport au courant. هاد الديفازاج كيتغير، يعني il prend une valeur على حساب لو تيب دو لا شارج. شنو هما لي شارج اللي كاينين؟ غنمشيو دابا لا بارتي نيميرو 2 باش نعرفوا لي ديفيرونت شارج. On va travailler
surtout sur les charges élémentaires. Charge résistive, charge inductive, charge capacitive. Très bien. Alors, j'efface cette chose. Alors, par exemple, عندي une charge. D'abord, je travaille sur la charge numéro 1. On va la charge numéro 2. On travaille juste sur une seule charge. Alors, c'est une charge résistive. هذا البوان مع هذا البوان وهذا البوان مع هذا البوان. قد تكون عندي هنا une charge inductive بوبين. قد تكون عندي une charge capacitive. هادو هما ثلاث انواع اللي كاينين. دونك غروسو مودو باش ما نديطاييش حيت هذا صافي ان ريزومي ثلاثه لي شارج اللي كاينين بازيك كيتسموا لي شارج بازيك اليمونتير. عندي une charge résistive ياك وعندي une charge capacitive وعندي une charge inductive. كل شارج باش كتميز شوف معايا دابا اولي نحط هنا تيب دو لا شارج غنحط انا اون امبيدونس كومبلكس صافي راه كل شارج parmi هاد لي 3 شارج élémentaires il est caractérisé par واحد البارامتر كيتسمى زد كومبلكس. يعني لا شارج ريزيستيف عندها زد ار ديالها اللي كنسمى لامبيدونس كومبلكس ديال اون ريزيستانس ار ريال زائد 0 جي يعني كاين غير لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير ما كايناش. هذا زد سي شنو هي زد سي هي 1 على جي سي اوميغا اولا ناقص جي على سي اوميغا اللي بغيتو بحال غير الفوق ضربت في الجي والتحت في الجي حيت كنعرفوا حنا بان الجي او كاري هي موان 1. لا شارج اندكتيف حتى هي عندها زد ال ديالها زد كومبلكس ديالها اللي كتساوي شحال اللي كتساوي جي ال اوميغا. تري بيان. اش كتسمى ار كتسمى لا ريزيستانس شنو هو الديمونسيون ديالها هو الاوم. اش كتسمى ال كتسمى لاندكتونس شنو هو الديمونسيون ديالها هو الاونري. سي اش كتسمى سي لا كاباسيتي شنو هو الديمونسيون ديالها هو الفراد. صافي نبينا عليه السلام. دونك شنو هي هاد زد هادي لامبيدونس كومبلكس. مزيان نمشيو بعيد. L'impédance complexe Z, elle est caractérisée elle-même par deux paramètres. C'est-à-dire qu'il y a deux paramètres internes. Je vais dire deux paramètres. Qui تميز بواحد البارامتر كيتسمى Z وبواحد البارامتر كيتسمى في. ياك؟ alors شنو هو Z؟ Z كيتسمى l'impédance. اش كتسمى في؟ كيتسمى لو ديفازاج. باش كتكون لامبيدونس كتكون بالاوم ديما باش كيكون ديفازاج راه اونغل زاويه هذا الديفازاج راه اونغل باش كيكون اما بالراديون اما بالدوغري اللي بغيتو صافي تري بيان. عندي علاقه اخرى عاوتاني اش كتقول لي بان لامبيدونس كومبلكس زد راه تكتب اون جينيرال على شكل ار بلس جي اكس صافي. شوش غندير هانتي غنسميهم ليكم انا كاع هادي غنسميها لا غولاسيون نيميرو 1 هذه la relation 1, la relation 2, la relation 3, la relation 4, la relation 5. Est-ce que تسمى هذيك x كتسمى la réactance باش كتكون حتى هي كتكون بالأم. دونك هذه اش كتسمى زد هذه l'impédance complexe ياك زد l'impédance complexe. Ça fait donc l'impédance complexe, la résistance, la réactance. باش كتكون R بالأم باش كتكون la réactance بالأم. Z باش كتميز بموديل وارغيومون. الموديل هو l'impédance والارغيومون هو الديفازاج. تري بيان. دابا اش كيساوي Z واش كيساوي في. هاد Z هو الموديل ديال Z. باش درتو في نومبر كومبلكس. هو الموديل دو Z اللي كيساوي شحال؟ اللي كيساوي الغاسين كاري ديال لا بارتي ريال plus au carré plus la partie imaginaire au carré يعني هي r au carré plus x au carré. في شنو هي ça représente اش هاد في شنو هي بالنسبه لزد في راه هو لارغيومون ديال زد لارغيومون دو زد اللي كيساوي شحال على حساب متفقين. بيان سور هنا r عندي بوزيتيف شوف معايا لارغيومون دو زد r بيان سور غنعتبرها اكبر من او يساوي 0 سيتادير راه هي طونجونت موان 1
ou la tangente de la partie réelle sur la partie imaginaire. Très bien. Donc, si vous avez parfait. Très bien. Donc, nous sommes toujours dans la partie numéro 2, les charges monophasées à courant alternatif. D'abord, je vais vous dire, كل charge من هذا شوف غنحط la résistance نحسب زيت ديالها نحسب في ديالها غنحط الكاباسيتي نحسب زيت ديالها نحسب في ديالها غنحط لا بوبين نحسب زيت ديالها نحسب في ديالها bien sûr انطلاقا من هاد زيت ار زيت سي زيت ال après le calcul bien sûr غتلقاو هاد الطابلو هذا جي فاس هادشي هذا vous allez trouver هاد le tableau suivant. Très bien. Alors, il a indiqué une résistance. Il a indiqué bobine. Il a indiqué condensateur. Très bien. Breit, شوف معايا. Breit bien sûr. Z complexe ديال هذا شحال؟ ZR ديالو شناهي؟ هي R. ZL ديال هذا شناهي؟ هذه Z complexe. هي جي الأوميغا و زد سي ديال هذا شناهي؟ هي 1 على جي سي أوميغا أولا ناقص جي على سي أوميغا. دابا حنا أون فو زد اللي هو الموديل دو زد و بغينا فيه اللي هو لارغيومون دو زد. ألوغ إلا درتو الكالكول في كل وحدة من هادو غتلقاو هنا بأن زد تساوي ار وأن هنا زد تساوي الأوميغا وأن زد هنا تساوي 1 على سي أوميغا. هنا غتلقاوها زيرو بيان سور شوف غنخدم بالراديون غتلقاوها زيرو اولا هنا غتلقاوها بي على جوج هنا غتلقاوها موان بي على جوج ثالث مع الانتروداكسيون ثالث مع لا شارج مونوفازي ou bien les charges élémentaires. On passe maintenant aux puissances. دابا هاد لا شارج هادي ياك لان دابا درت ليتود ديالها لا شارج ا كورون التيرناتيف بيان ان ديبول ا كورون التيرناتيف برونشيتو مع الريزو pour qu'il fonctionne il a besoin d'une puissance. انت كامل باش تخدم خاصك اون بويسونس خاصك اليمونطاسيون خاصك ما تاكل باش تخدم مع الصباح نوض خاصك ما تاكل كذلك هاد لي شارج ils ont besoin d'une alimentation ou bien d'une puissance. من غتجي من لا بويسونس غيعطيها لي من الريزو هذاك الفاز النوتر. هذا الريزو شنو هما الانواع ديال لي بويسونس اللي كيعطي ثلاث الانواع ديال لي بويسونس كيعطي لا بويسونس بي لا بويسونس اكتيف لا بويسونس كي لا بويسونس رياكتيف لا بويسونس اس لا بويسونس ابارونت. خاصك تكون ضابط لي زيكسبرسيون ديالهم وهذه هي اهم حاجه. بالنسبه ليا واحد وجوج 5% بالنسبه ليا 3 و4 95%. يعني الريزو مونوفازي في الامتحان الوطني اضرب لي على 3 و4 واحد وجوج المهم 5% 95% و سي à vous d'analyser et de réfléchir. دونك حنا غنبقاو نديرو هكا دي ريزيمي. هذه المراجعه الشامله النظام الفرصه الاخيره متفقين غنبقاو نديرو فقط دي ريزيمي ياك وبيان سور امتحانات وطنيه ريزيمي امتحان وطني ريزيمي امتحان وطني حتى يوصل ليله الامتحان الوطني بطبيعه الحال مع المشتركين. الوغ لو ريزو فاز نوتر لا تير فاز نوتر لا شارج شنو لا شارج بالنسبه ليا سي اون امبيدونس كومبلكس زد. لو ريزو كيعطيك ثلاث انواع ديال بويسونس بي كيو اس. شنو هي بي؟ هي اي فوا اي كوس في لا فالور افيكاس تاع الطونسيون لا فالور افيكاس تاع الكورون فاكتور دو بويسونس. هنا اي فوا اي سينوس في فالور افيكاس ديال الطونسيون فالور افيكاس ديال الكورون هذا ما عندوش سميه سينوس ديال الديفازاج. وهنا اي فوا اي هادي بالوات هادي بالفار يعني فولت امبير رياكتيف هادي بالفولت امبير فولت امبير علاش فولت امبير اي فوا اي. عندي واحد لا غولاسيون كتقول لي بان لا بويسونس ابارونت راه سي ان غروندور كومبلكس راه لا بويسونس ابارونت هي بي بلس جي كيو يعني الغيال ديالها هو بي وليماجينير ديالها هو كيو. هاد لي 3 بويسونس ياك او بيان انطلاقا من هاد لا غولاسيون كيبان لك بانه شوف بي هو الغيال و كيو هو ليماجينير والمجموع ديالهم غيعطيك لو نومبر كومبلكس اس. او بيان هاد لي 3 دو مانيير تري سامبليفيي كنجمعوهم في واحد التريونغل اللي كيتسمى تريونغل دي بويسونس. الوغ هذا هو الديفازاج. تري بيان هذا المثلث كيداير قائم بالزاويه. شنو هما لي غولاسيون اللي غنخرج بيان سور من هذا المثلث؟ ما عقلتش قبيله في المثلث واقيلا لا غولاسيون 5 ها لا غولاسيون 6 ها لا غولاسيون 7 ها لا غولاسيون 8. مزيان شنو هما لي غولاسيون اللي ممكن نخرج من هنا؟ اول غولاسيون هي الكوس في. شنو هو الكوس في؟ هو المحاذي على الوتر. شنو هو المحاذي؟ هو المحاذي على الوتر دونك هو بي على اس.
نخرجوا عاوتاني اش نخرجوا اس. شنو هي اس؟ بيثاغور. اس هي الغاسين ديال بي او كاري كيو او كاري، والعلاقه الاخرى هي الطونجونت. شنو هو الطونجونت ديال في؟ طونجونت في هو السين على الكوس، يعني هو هاد لابارتي على هاد لابارتي، يعني هو كيو على بي. سيتادير امبليك ان كيو هي بي طونجونت في. هذه العلاقه المهمه. صافي اللي كنحتاج انا كيو ايكال بي طونجونت في، ماشي هاد الكالكول هذا. صافي سالينا مع لي بويسون. باقي ما ساليتش مع لي بويسون. بوشخو اش كيقول لي بوشخو؟ كيقول لي الا هذا الريزو عندي فيه بزاف لي شارج، عندي لا شارج الاولى زد 1 وعندي لا شارج الثانيه زد 2 وعندي لا شارج الثالثه زد 3. راه لا بويسونس ابسوربي بار هادي وهادي وهادي هي لا بويسونس عادي زائد لا بويسونس توتال هي بي 1 زائد بي 2 زائد بي 3. بوشخو كيقول لي بغيتي بي توتال دير واحد لانستالاسيون كامله، راه ممكن دير سيغما بي اي، سيتادير نقدر نجمع بي 1 بلس بي 2 حتى بي ان. كو حتى هي ممكن نجمعها. كيقول لي الا بغيتي كي توتال عندك كي ديال هذا عندك كي ديال هذا عندك دير كي ديال هذا اجمع. دونك هي كي 1 بلس كي 2 بلس كي 3. اس كيقول لي بوشغو بالغ منك. بوشغو كيقول لك اسيدي اس راه تخالف اس 1 بلس اس 2 بلس اس ان. علاش؟ حيت اس غروندور كومبلكس. هذه صحيحه. اس كومبلكس هي اس 1 كومبلكس اس 2 كومبلكس حتى الاس ان كومبلكس. ما عندكم ديروها ماشي شي حاجه كثيره. سالينا مع لي بويسونس. عرف لي دابا لاميليوراسيون دو فاكتور دو بويسونس. شنو هو الفاكتور دو بويسونس؟ فاكتور دو بويسونس هو كوسينوس في. جيفاس هادشي. اول حاجه غطيحنا في البال شنو هو؟ pourquoi on améliore le facteur de puissance. On améliore le facteur de puissance pour augmenter le rendement, diminuer les pertes. Ça fait augmenter le rendement et diminuer les pertes. Je vais vous montrer la part 2.